Salam alaikum, bonjour à tous. Aujourd'hui, on continuera la deuxième partie des variables et les procédures. Donc, une procédure peut contenir des variables. Et la procédure qui contient des variables s'appelle une procédure paramétrée. Donc, شفنا الحصة اللي دازت الدرس ديال les procédures وشفنا الدرس ديال les variables. اليوم غادي نجمعوا ما بيناتهم. Donc, on a une procédure peut contenir des variables. في la procédure نقدر نستعمل داخل des variables. وإلا كان فيها les variables غنسميها une procédure paramétrée. Donc, c'est quoi une procédure paramétrée? C'est une procédure normale dont le nom est suivi par la liste de variables utilisées à l'intérieur de cette procédure. Procédure paramétrée هي فحالها فحال les procédures اللي شفنا قبل. غير هو كاين واحد الاختلاف بسيط انني كنزيد من مور السميه ديال لو نون د لا بروسيدور لا ليست اللائحات ديال لي فاريابل اللي غنستعملهم داخل لا بروسيدور. دونك السانتاكس ديال لا بروسيدور بارامتري هي هادي. دونك كنبدا بلو نون بور، من بعد لو نون دو لا بروسيدور، وكنكتب السميات ديال لي فاريابل اللي غنستعمل لداخل ديال لا بروسيدور. دونك هنايا مثلا شحال استعملت من فاريابل 3 وسميت الاولى V1، الثانيه سميتها V2، الثالثه سميتها V3، وكل فاريابل كنسبقها ب 2 بوين. غنشوفوا الفرق ما بين une procédure normale et une procédure paramétrée. دونك بالنسبه للبروسيدور نورمال اللي شفنا قبل وكندير السميه ديال لا بروسيدور وكندير primitive à exécuter. Par contre, في la procédure paramétrée خصني نستعمل des variables. هنا على حساب انا شحال باغيه من variable. هنا عطيت مثال كاين 3 ديال لي variables. غنعطي واحد المثال. مثلا بغيت ندير واحد لا procédure اللي ترسم ليا واحد لو كاري. هاد لو كاري يكون في كل ضلع 150 وبطبيعة الحال الزاوية 90 درجة. دونك هذه سميتها اون بروسيدور نورمال. الا بغيت نديرها دابا بلي بروسيدور بارامتري وبغيت ليوتيليزاتور هو اللي يدخل لي شحال كاين في كل ضلع، سي بون. دونك شنو غادي ندير؟ ما غاديش ندير هنايا 150، لا، غادي نستعمل لي بروسيدور بارامتري. دونك مور السميه غادي ندير الفاريابل ديالي، مثلا نسميها ا ونسبقها ب 2 بوين. وهاد الفاريابل فين غنستعملها داخل، مثلا بغيت نستعملها هنايا في افي، دونك غادي نكتب هنايا السميه ديال الفاريابل. دونك هادي اون بروسيدور بارامتري. دونك غادي نشوفوا دابا لا بارتي دابيل. حنا شفنا لا بارتي دو ديفينيسيون هي هادي، ولا بارتي دابيل دابا يعني كيفاش غنديروا نعيطوا على لا بروسيدور. دونك باش كنعيطوا على بروسيدور نورمال قلنا كنعيطوا بالسميه ديالها. دونك سميناها هنا كاري، الا بغيت نعيط لها غادي نعيط لها بالسميه ديالها كاري. في لا بروسيدور بارامتري كندير السميه ديال البروسيدور زائد شحال غنعطي للفاريابل ا مثلا. دونك هنا بغيت انا نعطي 200، دونك من بغيت نعيط على هاد لا بروسيدور غنكتب كاري 200. غادي ندوزو لا براتيك. دونك دابا غادي نحاول انني ندير اون بروسيدور بارامتري. لوبجيكتيف ديالها هو انه يرسم لي ان كاري. دونك pour كاري ونعطي الفاريابل. دونك بما انني غادي نستعمل غير واحد الفاريابل، دونك غادي ندير وحده pour كاري répète 4 fois AV. دونك هنا غادي نعيط على الفاريابل TD 90 وما ننساش fin. Donc enregistrer les modifications et quitter. Donc vous venez de définir carré. Je nous باقي لي دابا نعيط على la procédure.
كنا باش كنعيطوا على لا بروسيدور بارامتري كنكتبوا السميه ديال لا بروسيدور من بعد كنعوضوا الفاريابل. دونك مثلا بغيت في الافي يعني في الضلع يدير لي مثلا 300. دونك نكتب كاري 300 et je vais cliquer sur entrée. دونك هو رسم لي كاري في كل كوتي 300. دونك نكملو دابا. مثلا بغيت نرسم واحد لوكتاغون، دونك يعني واحد البوليغون اللي عنده 8 الاضلاع. دونك نمسح بعدا l'écran avec la commande VE. دونك غادي ندير واحد البروسيدور واحده اخرى. دونك pour octagone répète huit fois avec 150 et TD قلنا 360 sur 8 وما نساوش fin. دونك هذه اون بروسيدور نورمال. حنا بغينا نرجعوها اون بروسيدور بارامتري وبغينا نرجعوها اون بروسيدور بارامتري avec deux variables في AV هنايا و حتى لو نومبر ديال لي كوتي. دونك شنو غادي نديرو؟ دو فاريابل. بروميير فاريابل نسميها A و دوزيام فاريابل غنسميها B. دونك هاد A غنسميها غادي نعوضها هنايا، يعني شحال من مره غادي يعاود ليا لا كوموند، و 360 حتى هنايا غادي ندير A، و 150 غادي نعوضها بالفاريابل B. c'est-à-dire الا عطيت له مثلا اوكتاغون 150 وعطيت له هنايا 7. دونك هنايا 7 غادي يعوضها لي هنا وهنا، وفي الأ أو في البي غادي نعطي له مثلا 150. دونك غادي يعوض لي 150 في الأفي. إلا عطيت له 8 دونك غادي يعوض لي 8 في أ هنايا وهنا، و بي في الأفي. دونك enregistrer équité. دونك غادي ندير اوكتاغون. دونك عندي دو فاريابل، يعني خصني ندخل دو بارامتر، الاول ديال A والثانيه ديال B. دونك A 8 و B غادي نعطي لها مثلا 150 et je vais cliquer sur entrée. دونك هو رسم لي اوكتاغون 8 الاضلاع وفي كل ضلع 150 وكل زاويه 360 على 8. دونك VE pour vider l'écran. دابا نبدل السميه باش تكون شويه سينيفيكاتيف. ندير بوليغون، وانا دابا غادي نحدد واش يكون رباعي ولا 8 الاضلاع ولا 7 الاضلاع اكسيتيرا. دونك غادي نكتب بوليغون. دونك دابا غادي ندير 7 الاضلاع وفي كل ضلع 190. je vais cliquer sur entrée. دونك شنو دار؟ 7 ديال الاضلاع وفي كل زاويه دار 360 على 7. VE pour vider l'écran. دابا غادي ندير بوليغون. انا نعطيلو في البارامتر A 4 وفي B انا نعطيلو 150. دونك غادي يرسم لي كاري. علاش؟ حيت عطيتلو 4 في الأ. دونك شنو دار هو؟ غادي ناخدو هذا المثال التالي. دونك بوليغون
4 150. دونك 4 كتعوض ا غادي يعوضها لي هنايا وهنا، و بي غادي يعوضها هنايا في البارامتر ديال ا في.